غادي نحضر معكم طاجين ديال الكبده كيجي لذيذ بزاف. خديت جوج حبات ديال البصله اللي قطعتهم طريفات صغارين، وعندي هنايا معلقه كبيرة ديال القزبر مع 4 ديال الفصوص ديال الثومه وشوية ديال الملحة اللي غادي ندقوهم مزيان في المهراس. ومن بعد غادي نمشي نقطع الكبده لطريفات يكونوا متوسطين في الحجم. خديت الطاجين درت فيه شوية ديال زيت الزيتون مع هذيك البصيله وديك الشرموله ديال الثومه والقزبر. غادي نخلي البصله تشحر مزيان، ومن بعد عاد غادي نضيف عليها التوابل، شوية ديال القزبر يابس، شوية ديال البزار، عصير ديال الحامض اولا تقدروا تعوضوه بالخل، ومعلقة صغيرة ديال مركز الطماطم. عاد كنضيف القطع ديال الكبده وكنحاول نشرملهم مزيان مع البصله والتوابل ونخليهم عاوتاني يطيبوا. بعد ما تشحرات شوية الكبده مع البصله غادي نضيف هنايا شوية ديال الفلفله حمراء، شوية ديال الكمون، شوية ديال الفلفله حارة. نعاود نخلط مزيان، وفي الاخير دردرت شوية ديال المعدنوس من الفوق ودرت طريفات ديال الحامض مسير.